لوحدي، احكي معهم ولا تخليهم يروحوا، خليهم يضلوا بالبيت معنا، ولا تنسي إنه ناينا رفيقتك كمان أختي. لو سمحتي. أختي ناينا، لو سمحتي ارجعي لجوا، لو سمحتي. ناينا لا تروحي إذا بتريدي. مضطرة أروح، ما عندي شيء أهم من سلامة أهلي، لأنه أنا المسؤولة عن أختي وأمي، ولهيك رح أروح من هذا البيت. أنا مستحيل أنسى كل يلي عمله هو مشاني أنا، وكل يلي عمله فيني كمان، ولو بدي أنسى بشي يوم مستحيل إني أقدر. لهيك إذا عن جد ندمان على الشي يلي عمله فلازم يثبت لي هالشي، ولازم يقبل ينفذ لي طلبي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.